السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ معكم مريم من قناة شمال متنوعة. ان شاء الله يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا ربي. محبين الشوكولات، اليوم جبت لكم كيكة طبقه مقرمشه كتجي لذيذة. خليكم معايا في المقادير وطريقه التحضير. هنا غنستعمل العجانه، غادي نعمل فيها 4 البيضات بدرجة حرارة المطبخ. غنزيد عليها واحد كيس vanille، وغنزيد عليها السكر 150 غرام د السكر. ما نكثروش الحلاوة حيتاش باقي غنعملوا لها الطبقة د الشوكولاتة حلوة باش ما تجيناش كتقهم. المقادير غنخليهم لكم كاملين مكتوبين في صندوق الوصف ان شاء الله. صافي، ملي كنكون انا خدامه كنعمل عليها واحد ياغورت طبيعي. نقدروا نستعملوا ياغورت طبيعي ولا نكهة vanille. انا عملت ياغورت طبيعي، وبديك الكاس اللي كنوزن به اللي استعملته دانون او ياغورت طبيعي غادي نعبر به الزيت، يعني 110 غرام ياغورت طبيعي، 110 غرام د الزيت. ومن بعد غنعمل عليهم 4 المعالق كبارين كاكاو مر، وغنزيدهم 300 غرام د الدقيق مع جوج الخميرات د الحلوى فئة 16 غرام. بغيت غير نقول لكم الفران عندي كيسخن على قبل درجه حرارة 180 من تحت ومن فوق. انا غنستعمل الصينية اولا ال moule الدجاج، غندهنوها بشي حاجة د الزيت. وكما كتشوفوا هنايا كنعاود ديك كنزول ديك الطحين اللي كيلصق باش كنجمع كلشي بالعجانه. صافي، هنايا الكيكه ديالي دخلناها طيب 30 دقيقة على 150، كنخليوه يسخن على 180، ولكن ملي كندخلوها كنقصوا العافية شوية على 150 30 دقيقة. كنخليوها تدفى. كنعمل هنايا واحد الكاس الماء سخون او طايب مع معلقه صغيرة د قهوة سريعة الذوبان، كنسقيها بها. هنا تبارك الله الكيكه طلعت لي، لهذا اضطريت نقطع لها ديك الفوقاني ديالها وصافي. هنا عندنا جوج الاختيارات، يا اما ندوبو الشوكولاتة ونعملو معاه feuilletine، يا اما نعملو 4 المعالق كبارين ديال الشوكولاتة الدهن ونعملوها معاه feuilletine، كنعملوها عليها وكنخليوها حتى كتبرد وكنقدموها بالصحة والراحة. نتمنى يعجبكم الفيديو ونتلاقاكم في فيديو جديد. مع السلامة.